السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده الجزء الثالث من جمل بالألمانية، وان شاء الله يعني تستفيدوا منها، واتمنى برضو لو بتستفيدوا فعلا من الجمل دي تكتبوا لي في الكومنتات انكم بتستفيدوا وكده. فيلا بينا نشوف الجمل بتاع النهارده ايه هي ايه. وهي النهارده جمل صغيرة وجمل بسيطة فهتعجبكم جدا ان شاء الله. يلا بينا ندخل في الموضوع على طول. نخش في الموضوع. اول جمله معانا النهارده واحنا بنستخدمها كتيره جدا، واللي هي لو انت عاوز تقول لصاحبك يعني بلاش لف ودوران، او يعني هات من الاخر، او تعالى دغري. فاللي هي هتبقى nicht den heißen Brei herumreden. nicht den heißen Brei herumreden. nicht den heißen Brei herumreden يعني تعالى دغري، تعالى سكه ودغري على راي السيد محسون. اللي هي nicht den heißen Brei herumreden. nicht den heißen Brei herumreden. تاني جمله معانا النهارده لو انت بتحكي مع واحد صاحبك تتكلم معاه فانت مش عاوز يقطعك، فبتقول له يعني استنى اخلص كلامي، فتقول له lass mich bitte kurz fertig reden. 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 وهتقول له برده باسلوب احسن من كده اللي هو ايه، اتمنى او يا ريت ما تقاطعنيش. هتقول له wäre nett او wäre nett von dir wenn du mich nicht unterbrichst. wäre nett wenn du mich nicht unterbrichst. wäre nett wenn du mich nicht unterbrichst، اللي هو يعني ما تقاطعنيش بس باسلوب محترم شويه. wäre nett wenn du mich nicht unterbrichst. wäre nett wenn du mich nicht unterbrichst. الجمله اللي بعد كده وهي مثلا لو انت عاوز تقول لواحد صاحبك ما تتحدانيش، او ما تخشش معايا في خناقه، او ما تخش معايا في يعني في نقاش او في شجار او كده، فتقول له leg dich nicht mit mir an. leg dich nicht mit mir an. leg dich nicht mit mir an، اللي هو ما تخشش معايا في شجار او ما تتحدانيش، اللي هو leg dich nicht mit mir an. الجمله اللي بعد كده برضه وهي مثلا لو واحد صاحبك بيوجع لك دماغك وبيزن عليك في حاجات كتيره، فانت عاوز تقول له ما توجعليش دماغي، فتقول له geh mir nicht auf die Nerven. geh mir nicht auf die Nerven. geh mir nicht auf die Nerven. geh mir nicht auf die Nerven، اللي هو ما توجعليش دماغي، اللي هو حلني يعني فك عني فكني، او اللي هو ما توجعليش دماغي. geh mir nicht auf die Nerven. geh mir nicht auf die Nerven. الجمله اللي بعد كده لو في واحد صاحبك انت مش طايقه فانت عاوز تقول له انا مش طايقك، فتقول له ich kann dich nicht ausstehen. ich kann dich nicht ausstehen. ich kann dich nicht ausstehen. ich kann dich nicht ausstehen يعني انا مش طايقك. حد مثلا بيعمل تصرف مش كويس فانت عاوز تقول له احترم نفسك او كده، او يعني خليك كويس، او يعني تعمل باسلوب احسن من كده. فانت تقول له احترم نفسك، اللي هو zeig etwas Anstand. zeig etwas Anstand. zeig etwas Anstand، اللي هو احترم نفسك. او مثلا ممكن تقول زي ما احنا بنقول له مثلا اللي هو لم نفسك شويه، فهتقول له reiß dich etwas zusammen. reiß dich etwas zusammen. reiß dich etwas zusammen يعني لم نفسك شويه. reiß dich etwas zusammen، اللي هو زي ما احنا بنقول كده مثلا اللي هو لم نفسك شويه. reiß dich etwas zusammen. reiß dich etwas zusammen. او ممكن تقول له برضه اتصرف باسلوب كويس، اتصرف باسلوب محترم، فهتقول له benimm dich يعني etwas ordentlich. benimm dich etwas ordentlich. benimm dich etwas ordentlich يعني اتصرف باسلوب احسن من كده، او اتصرف باسلوب كويس عن كده. benimm dich etwas ordentlich. benimm dich etwas ordentlich. الجمله اللي بعد كده واللي هو مثلا انت كنت عاوز ترن على واحد صاحبك، او كنت يعني محتاج واحد صاحبك فانت بالصدفه كده لقيته قدامك، فانت بتقول له عاوز تقول له انت جيت في وقتك. du kommst يعني wie gerufen. du kommst wie gerufen يعني انت جيت في وقتك. du kommst wie gerufen. du kommst wie gerufen. du kommst wie gerufen يعني انت جيت في وقتك. في النهايه صديقي المشاهد حابب اقول لك ان Vorsicht besser als Nachsicht. Vorsicht ist besser als Nachsicht. Vorsicht ist besser als Nachsicht يعني الاحتياط واجب. Vorsicht ist besser als Nachsicht يعني الاحتياط واجب. وكده احنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو النهارده، لان هو صغير والجمل البسيطه. اتمنى تكون عجبتكم واسمعوها كذا مره وكرروها واكتبوها، واتمنى تكونوا استفدتوا. وطبعا لو تعرفوا حد بيتعلم الماني ابعتوا له الفيديو ده، ولو استفدتوا بجد ما تنسوش اهم حاجه تدعوا لي دعوه حلوه، واشوفكم في فيديو جديد.